ايه ده؟ ايه؟ بصي مناخيرك عملت ازاي؟ يا لهوي اعملي كده. يا نهار ازرق، دي سابت خالص، مناخيرك بقت سايبه. يا لهوي يا بابا، طب انا هعمل ايه انا؟ طب ثواني ارجعها لك تاني. الحاجه جت عندي. بابا ايه يا كوكي؟ عشان انا شكلي وحش انت شكلك وحش؟ لا ده انت جميله وقمر. بجد؟ مين قال عليكي وحشه؟ صحابي كلهم. صحابك كلهم بيقولوا عليكي وحشه؟ لا ده هم اللي وحشين وانت قمر يا كوكي. بجد؟ هاتي بص. الله، ايه ده وشي عمل كده ليه؟ كوكي ايه يا بابا؟ اعمل لك حركه حلوه. بس انا كده بعمل ايه؟ ده اسد؟ انا اسد. ايه ده؟ ايه ده؟ بص انا. ايه ده يا بابا؟ يا بنتي انا كده. تعالي انت كده جربي. مفيش. ايه ده؟ يمكن انت كده شكلك اسد. وريني كده. بصي عيني عامله ازاي، عشان كده بتحول اسد. اوعى يا بابي. اهو. ايه يا بنت الاسد. ايه ده انت مشخري؟ كيف تقشر الموزة دي؟ هقشرلك الموزه. اه. هاتي طيب اقشرها لك. هاخد حته منها. لا ليه؟ انا بابا حبيبي. لا مش انت بتحبيني يا كوكي؟ لا. طب مين اللي جاب الموز؟ مش انا اللي جايب الموز. هديك. طب ليه كده؟ طب سبتي لي حته صغيره ليه؟ ابو شكلك. بابا ممكن تعدلي الفلوس دي تانية؟ فلوس ديت؟ اه. ايه ده؟ جبت الفلوس دي منين يا كوكي؟ من حصلتي. حصلتك؟ انت محوشه ده كله؟ اه. ايه ده ما شاء الله. لا. كل دي فلوسك؟ اه. طب انا ممكن اطلب منك طلب يا كوكي؟ ايه؟ عشان احنا بس داخلين على رمضان، ممكن استلف منك يعني بتاع 500 600 جنيه كده؟ لا فلوس. ده اسالف بس. هديهم لك تاني كده يا كوكي. فلوس. مش انا بابا حبيبك؟ فلوس. انت حوشت الفلوس دي منين؟ من حصلتي. ايوه كنت بتاخديهم من مين؟ ماما وبابا. كنت بتاخديهم من ماما وبابا؟ وانا اقول الفلوس بتروح فين؟ دي فلوسي. ما تقوليش يا بقه يا بنت، ما تقوليش يا بقه. تعالى عيط بقى والله بقى، والله عيط. طب بصي هنا بقى. ضحكت عليكي. تعالى اهي يا جماعه بقه اهي. مش عايز اطلع بقه. بقه ايه يا جماعه؟ راح البنت عامله ازاي؟ ايه ده؟ انت لابسه بدله زيي؟ اه. طب انا لابس بدله عشان انا عريس، انت لابسه بدله ليه؟ عشان عريس. انت عريس؟ اه. ما ينفعش، انت يا بنت. بابا الحق، ايه؟ احنا عندنا نار. يا نهار اسود، ده نار. اجري. البيبسي الابيض ده يا جماعه، ده البيبسي الابيض الجديد. البيبسي الابيض. ايه ده؟ تعملي صوت بتشربي البيبسي الابيض؟ ايه ده؟ ايه اللي على راسك ده يا جوك؟ ايه رايك بقى؟ ايه ده نسناس. لا ده كنغر. كنغر ايه يا بنتي؟ ده النسناس. لا يا بابا كنغر. يا بنتي الكنغر ده اصلا بيبقى عنده كيس كده وبيحط ابنه فيه. ايوه هو ده، ما هو ده ابنه بقى. ده جميل. بص جميل قوي. جميل. بص بيعمل ازاي. هو ده بقى ابن الكنغر؟ اه. يا ابن الكنغر. تعمل لك مفاجأة. ايه هي؟ شفتي جبتي ايه؟ بغبغان بيتكلم. الله يا بابا بس. اخليه يشتمك؟ خليه. اشتمها. هو ما بيشتمش عشان هو مؤدب. بس الله. هو بس يعضك. انا طب عضها. قول لهم بقى يا بابا ايه اللي خلى شنبك يطول وحواجبك الجميله دي؟ ده سر بقى مش عايز اقوله. لا قول بس قول. انا كنت بجيب حبة البركة. عارفه حبة البركة؟ فاتيكا. حبة البركة ماجيك. وكنت بجيب جيت حمبو اسمه سبيركل. سبيركل. عارفه سبيركل ده؟ سبيركل اصلا بيتحط للشعر. عشان كده. بس يا حبيبي، بس اهدى يا حبيبي، اهدى يا حبيبي، اهدى. هجيب لك الاكل بتاعك، انا عارف ان انت بقيت جعان خلاص. يا عم هو ايه اللي هو؟ انت اسد اصلا مش كلب. بنت اسد مجنون ربيته. معلش. ما خلاص اسد اهبل ده ولا ايه؟ بس يا حبيبتي عيب اللي انت بتعمليه ده. يا حبيبتي عيب خلاص، ما تفضليش تعملي كده بعينيك وبلسانك. عيب، احنا قدام الكاميرا. يا بنتي بقول لك عيب. الله، ما هو مش قلت لك عيب؟ ايه ده؟ انت عديتيني؟ يا نهار اسود، ازاي كده؟ انا مش عايز حد يخس، ولا عايز اسمع عن حد راح الجيم.
خليكوا زي جوري بنتي دي. بتعمل ايه؟ تفطر فرخه، تتغدى فرخه، تتعشى فرخه. تاني يوم بتعمل ايه؟ بعمل ايه؟ تفطر لحمه، تتغدى لحمه، تتعشى لحمه. ما شاء الله عليها. مش عايزة حد يخس. ماشي ما حدش يخس. خلاص ماشي مش على بابا. هاكلك. حاضر هاكلك. عايز اكل فرخة حاضر بقى. ولحمة وتمساح تمساح وحمار وحمار. وجحش. احنا وصلنا للدرجه دي؟ ايوه. يا جماعه تعالوا اقول لكم على حاجه. عارفين جولي دي كل ما بتسمع رقم 3 طب هقول لهم كل ما بتسمع رقم 3 بتفضل تعمل كده لما بتقول لها رقم 3 اي حاجه. طب ثواني هفهمهم. يعني ايه هي وهي صغيره كانوا صحابها في الشارع يقول لها يا 3، فهي بقى عندها بقى حاله نفسيه وتعمل كده من رقم 3. خلاص مش هقول 3 تاني في البيت. كل سنة وانتم طيبين، رمضان كريم. عليكم وعلينا. مين بقى جاب الفانوس؟ ايه ده؟ انا ما جبتلكيش فانوس السنة دي. ايه ده؟ خلاص ما تزعليش، هجيبلك.